السلام عليكم. فيديو جديد وندوة جديدة، وندوتنا النهاردة هنتكلم فيها عن 30 طريقة أو 30 خطوة عملية ازاي نبعد بيها ولادنا عن الموبايل أو التاب أو الكمبيوتر أو التلفزيون أو أي شاشة من الشاشات. أول معلومة حابة أقدمها لكم النهاردة إن الطفل من أول سنة لحد 8 سنين متاح ليه إنه يعني يقعد قدام أي شاشة من الشاشات ديت ساعتين في الأسبوع كله. من بعد 8 سنين متاح ليه إن هو يقعد قدام الموبايل ساعة واحدة، تمام، خلال اليوم. يعني الأطفال من سنة لحد 8 سنين في الأسبوع كله هما ساعتين. من 8 لحد بقى خلاص هو كبر، من أول سن 8 سنين بيبدأ إن هو يقعد، مش مشكلة إنه يقعد قدام التليفون أو التلفزيون أو أي شاشة من الشاشات دي لمدة ساعة واحدة في اليوم. لكل أم تقدر ان هي تحدد لولادها وتبدأ ان هي تسيطر عليهم في موضوع تلفزيون او اي حاجة بيتفرجوا عليها على كرتون. الكرتون دوت مدمر جدا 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 للولاد. اولا بيبدأ ان هو يلعب على المهارات بتاعة الطفل، بيبدأ كمان ان هو يلعب ويدمر خلايا العقل بتاعة الولد او البنت او الطفل عامة، الاطفال عامة. بيبدأ ان هو كمان نظرهم بيضعف، بيبدأ كمان انه يخليهم ما يبقاش في تواصل غير ان هم بيستقبلوا بس. بيبدأ ان هم يتأخروا في الكلام. كمان التلفزيون والشاشات والكلام ده كله بيحاول ان هو يدمر الطفل وبيدمر خلايا العقل. طيب الام مثلا لما تبدأ ان هي تسيب ابنها، اصل هو بيقعد قدامه فترة طويلة، اصل هو ما بيقعدش يذاكر غير ان هو يقعد قدام التلفزيون، اصل هو بيزعل، اصل هو بيزعق، اصل هو بيزهق. اختاري اللي يناسب سن طفلك ويناسب شخصيته. طب لو انت دلوقتي هتقعديه قدام التلفزيون، هل هتسيبيه يتفرج على اي حاجة من الكرتون؟ لا طبعا، لازم تختاري له الحاجة الكويسة اللي يقعد قدامها. في قناة اسمها قناة CNN بالعربية. القناة دي اساسا بتعلم الاطفال ازاي تتعلم الغباء، ازاي تكذب على ماما، وازاي تحس ان اساسا القناة دي مش قناة عربية علشان تخلي اطفال زي دول يسمعوا الحاجات دي او يتعلموا الحاجات دي. تمام. دلوقتي في كمان اطفال كتير جدا جدا بتتكلم بلغة الكرتون. بتلاقي الاطفال كتير قوي تتفرج على الكرتون وبتسمع وبتبدأ ان هي تتكلم زيهم، مش بتتكلم زينا احنا كده، لا، كلام بتاعهم كلام زي لغة الكرتون بالظبط. فبياخدوا وقت طويل جدا على ما ان هم يتأقلموا على الكلام بتاعنا، ويبدأوا ان احنا نعالجهم بشكل ان هم يبدأوا ان هم يتكلموا زينا. ليه؟ لان هم بيقعدوا قدام الكرتون كتير وبيقعدوا يعني يسمعوا له كتير اكتر من ان هم بيتعاملوا مع الناس اللي بره. وفي امهات كتير جدا الفترة دي بتمنع ولادها ان هم يروحوا كمان حضانات علشان بيخافوا عليهم، فبيضطروا ان هم يقعدوا قدام التلفزيون كتير جدا وقدام الكمبيوتر، قدام مثلا فيديوز كتير على اليوتيوب. برضو بيجيبوا الكرتون، بيجيبوا الحاجات اللي احنا اللي هم بيسمعوها دي، وبرضو بيبدأوا ان هم يعملوا ايه، يتكلموا بنفس الطريقة اللي هم بيشوفوها دي. طيب اختاري اللي يناسب سن وشخصية طفلك زي ما قلت لكم من شوية، علشان خاطر ما يبدأوش ان هم يتفرجوا على حاجة تكون اكبر من سنهم او حاجة تأذيهم. لان في كمان فيديوز كتير جدا مش بيكون لسنهم وبرضه بيقعدوا يتفرجوا عليه، ويبدأوا هنا يعني يسألوا اسئلة كتير مش كويسة، ويبدأوا يتطلعوا يعرفوا ايه الحاجات ديت وايه الحاجات اللي شافوها. طيب تعالوا نبدأ اقول لكم ايه هما 30 خطوة بالظبط، او 30 حاجة او 30 طريقة ان هما يضيعوا بيهم وقتهم في البيت. اول حاجة ممكن نخليهم يشاركوا في تنظيف البيت وترتيب البيت. ممكن تاني حاجة نحكي لهم حواديت، والحواديت اللي احنا هنحكيها نبدأ لو هما بيعرفوا يقروا ويكتبوا. الحدوتة اللي انا حكيتها لك هات ورق وقلم وتعالى لخصها لي وقول لي انت فهمت ايه، وهاتها اقراها يعني.
من اللي انت استفدته من القصة دي او من الستوري ده. طيب ده هيفيدهم بايه؟ اولا هيقوي ان هما لما يبدأوا ينملهم عقلهم في ان هم خلاص سمعوا القصة او الستوري اللي انت حكيتيه، فيبدأوا ان هم يعني بطريقتهم هم هيبدأوا ان هم يبدعوا في الكتابة، هيبدعوا في ان هم يقولوا قصة تانية بس بطريقتهم هم، او يسترسلوا القصة بشكل تاني او بطريقة تانية او بشكل مختلف. يبدأوا ان هم يعني يعلى عندهم مهارة الايه، الذاكرة عندهم بتبقى يعني أقوى، إن هم سمعوا القصة وبعد كده بدأوا إن هم يركزوا فيها تاني ويرجعوا القصة تاني من أولهم، أو الذاكرة ترجع تاني ترجع القصة تاني من أول وجديد، ويبدأوا إن هم يكتبوا. غير إن هم حتى لو خطهم وحش يبدأ إن انت تشجعي إنه يكتب. ممكن يكون حد فيهم حب إن هو يكتب قصص ويلخص والحاجات دي، يطلع بعد كده روائي، او ان هو يطلع حاجة كويسة جدا في ان هو يألف وان هو يكتب والكلام ده كله. الحاجة التالتة نعمل عرايس. ونبدأ ان احنا بعد ما نعمل عرايس من مثلا من الخيش او القماش او الفوم، او في حاجات كتير قوي قوي ممكن نعمل بيها العرايس، ونبدأ ان احنا نمثل بيها قصة او نعمل بيها مسرحية. نجيب لوح مثلا كبير وورق ونعلقه على الحيطة، ونبدأ ان احنا نرسم بيه، ونبدأ ان احنا نعمل مثلا نجيب لوحة كبيرة ونحطها على الحيطة، ونجيب الوان ونجيب خشب، الوان خشب والوان فلوماستر والوان ميه، ونجيب اقلام رصاص، ونبدا ان احنا نرسم عليها فراشات، نرسم عليها، نحط كف ايدينا ونرسمها وبعد كده نلون، نرسم اي حاجه الولاد بيحبوها وبعد كده نبدا نلونها. نرسم بالطباشير، ممكن نجيب لوح سودا نرسم عليها، ممكن نجيب بورد نكتب عليه بالطباشير، بالاقلام بتاعه البورد نمسح ونلون ونعمل الحاجات دي كلها جميله جدا. ممكن سكتشات نرسم ونقلد، وبرضو دي بتعلمي بيها الولاد مهارات تانية. ممكن تكون في سكتشات اصلا مرسومه بس احنا نبدا ان احنا نلونها ونحط اللون ده مع اللون ده، هيطلع رسم او شكل رسمه كويسه. العاب مطبوعه زي ما قلت لكم، مثلا كتب او حاجات بيبقى فيها متاهات، او العاب فيها متاهات، حاجات مختلفة فيها اختلافات، نبدأ ان احنا نطلع الاختلافات دي. يتفرجوا على فيلم قصير او كرتون قصير ويبدأوا يقولوا لكم، او انتوا تسألوا كأمهات ايه اللي استفدتوه من الكرتون ده، او ايه اللي استفدتوه من المسلسل او الحاجة او الفيلم اللي احنا اتفرجنا عليه. يعني ممكن لو احنا قعدنا الولاد قدام التلفزيون، هي مثلا ساعة أو نص ساعة هنتفرج عليها على الكرتون ده أو على الفيلم ده أو على المسرحية دي أو الحاجة دي، وهنبدأ تقولولي نقعد مع بعض نص ساعة تانية أو ساعة تانية، كل واحد فيكم يقولي ايه اللي استفاده أو ايه الحاجات اللي احنا مثلا لفتت نظرنا في الحلقة دي أو في مثلا الكرتون دوت. يبدأوا هنا الولاد وهم هو بيتفرجوا دماغهم تشتغل، يعرفوا ايه ده، ايه اللي دي حلوة او وحشة، دي سلبية او ايجابية، ايه النقطات اللي هم بيتفرجوا عليها، ايه الحلو في الفقرة دي، ايه الوحش في الكلمة دي. ويبدأوا انت كمان تكوني قاعدة معاهم او انت مركزة معاهم لو انت بتعملي حاجة، وتبدأي تشوفي هل فعلا دماغهم اشتغلت، شافوا اللي هو ده صح صح او الغلط غلط. ممكن يكونوا شايفين الحاجة اللي بيشوفوها دي شايفينها هي اصلا غلط، بس ممكن يكونوا شايفينها صح، فتبدأ انت تفكريهم او تعرفيهم بان الحاجة دي مش صح، الحاجة دي غلط. اتفقنا؟ اتفقنا. بعد كده تعالوا النقطة السابعة، تتفرجوا على اي مشهد واي مثلا كرتون او اي مثلا فيلم هما بيتفرجوا عليه، تبدأي تقولي لهم هل اللبس دوت صح ولا غلط، هل اللبس القصير دوت كويس ولا وحش، هل مثلا الحركة اللي هم عملوها دي او المشهد اللي اتعمل ده، او ممكن يكون حد طفل بيتفرج على كرتون وبيشوف حد بينط من مكان عالي، فيقوم الطفل عامل نفس الحركة فيقف على مكان عالي ويروح ناطط في الارض. طيب هل دوت كويس، هل ده صح ولا غلط؟ فتبدأي هنا تلفتي نظر الطفل ان دوت غلط،
فما ينفعش ان احنا نعمله في نفس اللحظة. مش يكون الطفل قاعد بيتفرج وعجبته قوي وشدته قوي حركة ان هو يبقى عامل زي سبايدر مان ويقوم ويطلع ويتنطط ويطير، نعرفه وهو بيتفرج ان الحاجات دي كلها خيالية غلط مش صح. البازل بقى، في بازل 50 قطعة وفي 100 وفي 200 وفي 300 وفي 400 وفي 500. في مامس كتير قوي بتسألني تقولي يا دكتور هو في حاجات بنبدأ ينفع ان احنا تشغل لنا احنا كمان دماغنا؟ في بازل كتير قوي بيتفاجئوا كتير قوي ان في فعلا حاجة زي كده. يا جماعة والله في بازل 100 وفي 200 وفي 300 وفي 400 قطع، واحنا بنبدأ ان احنا نرتبهم. هاتوا البازل ده وخلوهم طول النهار، طول ما هم وراهمش حاجة وعندهم فراغ يقعدوا يرتبوا فيه، حتى لو مش عارفين لا يعملوا. ودوت هيزود عندهم مهارات كتير قوي، ان يكون عندهم صبر، وان هم يبقى عندهم روح طويلة، ان هم ما يتعبوش، ان هم ما يقاسوش، ان ما تكونش حركاتهم كتيرة، ان يثبتوا في مكان واحد، انه لما يكون قدامهم مشكلة يعرفوا يحلوها. لان في اطفال كتير جدا جدا بنسبة 90% عندهم مشكلة في المهارة حل المشكلات. يعني ممكن يكون الطفل قاعد أصلا وأستيكته وقعت هو مش عارف يوطي يجيبها، فدي بالنسبة له مشكلة إن هو مش عارف يجيبها. أي مكعبات بالنسبة للأطفال بتفيدهم جدا. دي النقطة 9. احنا ممكن نجيب مكعبات كتير جدا فيها الوان كتير جدا ونبدأ ان احنا نعملها على اشكال. مثلا ممكن اطفال كتير قوي بتحب الديناصورات، بتحب العربيات، بتحب العرايس، بتحب الانسان الآلي اللي هو الروبوت. ممكن اطفال كتير قوي تمسك المكعبات دي وتبدأ ان هي تشكلها بشكل مختلف او بطريقة مختلفة. تقليد الاصوات، ممكن بقى احنا نجيب كروت ونبدأ نعرف الطفل ده ايه. ده حمار، يبقى الحمار بيعمل صوت ايه، الكلب بيعمل صوت ايه، البطة مثلا الكلب الدب بيعمل صوت ايه، انواع الطيور كل طير منهم صوته عامل ازاي، انواع الاسماك. فنبدأ ان احنا نجيب كروت ونبدأ ان احنا نشتغل بها مع الولاد، ونبدأ برضو نعرف كل نوع حيوان وصوته بطريقة مختلفة عن التاني. عروستي، في لعبة اسمها عروستي. الحاجات دي برضو احنا اتربينا عليها، بس بتبدأ ان هي تشغل عقل الطفل. حتى لو انت قاعدة في مكان مش عارفة اصلا، هي مثلا لو انت قاعدين في الصالة، حاجة كبيرة خشب فيها ازاز بنحط فيها الحاجة بتاعتنا. طبق، طبعا انت كل حاجة بتلاقيهم مشغلين عروستي عروستي، بنحط فيها الاطباق، بنحط فيها الكاسات. فدي مثلا النيش. مكان كبير بنحط فيه التلفزيون. مش عارف، بتبدأوا ان انتوا تقولوا حاجات والطفل بيبدأ هنا يفكر ويبدأ ان هو ايه يفضل يركز في كل كلمة انت بتقوليها، فتبدأي برضو تعلي مهارات الطفل. الحاجة اللي بعد كده، بدل ما نعلم الحروف والأرقام على ورقة أو على مثلا كشكول، لا احنا نجيب له الكروت ونبدأ ان احنا نعلقها له، نجيب له اشكال مجسمة، نبدأ ان احنا نقول لهم ان دي مثلا اشكال مجسمة زي مثلا الحروف والارقام وعربي وانجليش. ونبدأ ان احنا خد ده 1 وده 2 وده 3 ده 1 ده 2 ده الف ده ب باشكال مجسمة. نبدأ ان احنا ممكن نخلي الطفل يمسك ورقة ويبدأ ان هو يقول ايه، يلا بالقص واللزق نقص الالف نكتبه على ورقة ونقعد نقصه. فهو بيقصوا عينه على الالف وهو بينطق اصلا الف وبيقص في الالف، فخلاص هي ثبتت في دماغه ان دي الف. بدل ما نبدا ان احنا نقول له اكتب يلا بهبط بهبط به. ليه يا حبيبتي؟ انت ممكن تمسكي ال ال البورد بتاع الولد اللي بيلعب عليها او بيرسم عليها. يلا تعالى نعرف النهارده في حرف جديد دخل عندنا. الحرف الجديد ده اسمه ايه؟ باء. تعالى نعمل الأغنية بتاعته، أو تعالى أقولك الأغنية بتاعته. بص بقى، تعالى نشوف حرف الباء دوت بيتكتب ازاي.
نزلت من بيتي، الألف بتاع الباء. مشيت في الشارع، الشرطة اللي نايمة. وبعد كده طلعت عند تيتا ورنيت الجرس مرة واحدة، النقطة اللي تحت الباء. يلا تعالى في التاء. نزلت من بيتي، مشيت في الشارع، طلعت عند تيتا، رنيت الجرس مرتين. في الساء نفس الكلام. فهنا تبدأي ان انت تعرفي اولادك الحروف والارقام باغاني وباشكال سهلة جدا وهم هيحبوها. فصل الحاجات بقى. الحاجة 13 او النقطة 13 او الطريقة 13. ابدأي هاتي بولة كبيرة، حط فيها عدس، حط فيها مكرونة، حط فيها رز، حط فيها لوبيا، فاصوليا، عدس، حمص. قولي له اقعد هنا وافرز لي دول كل واحد فيهم الحاجات دي، وهو بيطلع عليك ايه؟ لوبيا، حمص، رز، مكرونة. ولو عملتهم كلهم صح هخليك تطبخهم انت بايدك، وندوق بابا لما يجي من الشغل، هندوق بيت اخواتك لما يرجعوا من المدرسة. لو عملتهم كده وبقيت شاطر هنعملهم انا وانت وناكل انا وانت، وهيبقى طعمهم جميل قوي. وخليه هو يعمل معاكي واحدة واحدة. هاتيهم كلهم، المكرونة على الرز على العدس على الشعرية على كله، حطيهم في حلة واحدة ومية وتوابل، وهيطلع احلى طبق كشري وهتاكليه وهو هيبقى مبسوط جدا ان هو اللي ايه، ان هو اللي عمله. نعمل صلصال في البيت. اقول لكم على الطريقة سهلة جدا. يعني لو جبتوا كوباية دقيق ونص كوباية ملح ونص كوباية زيت او معلقة بص لا الزيت اعملوه معلقتين 3. تمام. وهتبداوا ان انتوا تزودوا بقى ده لحد ما تحسوا ان القوام كويس ولون طعام، وتفضلوا تعملوا بيه او تخلطوا الحاجة المكونات دي كلها مع بعضيها. هتحسوا ان الموضوع سهل جدا، وهتبداوا ان انتوا تعملوا ايه صلصال في البيت، وهتلعبوا والدنيا هتبقى حلوة قوي. نعمل بعد كده النقطة اللي بعد كده اي حاجة يدوية، شغل خامات. ممكن نجيب اي حاجة ونقصها بالقص واللزق. ممكن لو قطة عجبتكم نبدأ ان احنا نشفها وبعد كده نقصها. ممكن نجيب حاجات اصلا من المكتبة ونبدأ ان احنا نركب لها العين والبق والمناخير، فتطلع عروسة، تطلع دبدوبة، تطلع اي حاجة. تعالوا نشوفوا الطريقة 16. سينما. ضلموا الأوضة أو المكان اللي احنا قاعدين فيه، ونخلي فيه إضاءة بسيطة، ونعمل فشار ونعمل عصير. وممكن نبدأ ان احنا نتفرج على فيديو لربع ساعة، مرة عن الحيوانات، مرة عن الطيور، مرة عن الأسماك، مرة على مش لازم يكون كرتون بس، لا ممكن نتفرج على عالم الحيوان في قناة اسمها ناشونال جيوغرافيك، حاجة زي كده اعتقد. القناة دي فظيعة جدا. انا كنت بتفرج عليها وانا صغيرة، كانت حاجة فعلا حلوة جدا بتفيدنا كتير قوي. بتعرف كل حاجة، حتى عالم النباتات بتعرفك النباتات دي فيها ايه بتكبر امتى ومتكبرش امتى، وايه الحاجات اللي ممكن. في اشجار بتكبر لوحدها من غير مية، وفي اشجار بتكبر في المية لازم تشرب يعني عشان تكبر. في نباتات لازم تكبر بالليل، وفي نباتات لازم تكبر بالنهار في الشمس. ففي حاجات كتير جدا تقدري ان انت تعلميها لولادك. مخيم في الصالة. الطريقة 17. مرة في الأسبوع في الشهر كان يعني تبدأوا ان انتوا مش هننام في الأوض، احنا هنقعد هنا في الصالة اليوم كله. فلازم هناكل في الصالة وهنروق في الصالة وهنقعد في الصالة. فنبدأ ان احنا هنا ايه لازمتها. هنبدأ نعلم الأولاد ان في ناس بتبقى عايشة في مكان زي كده، أكلها وشربها ونومها في مكان واحد. فتبدأوا ان انتوا تعلموا ولادكم ان احنا لازم نحمد ربنا ان احنا عايشين في مكان واسع وفي شقة واسعة، وليك سريرك وليك اوضتك. وفي ناس كمان ما بتعيش في بيوت، علشان نعلمهم ان كل حاجة لازم نقول عليها الحمد لله، وان مش كل حاجة نشوفها في ايد حد تاني نقول ايه ده ما صاحبي عنده، ايه ده طب ما زميلتي عندها، ايه ده طب ما صاحبتي عندها. لا لازم نقول الحمد لله، عشان احنا عندنا اللي مش عند حد. في ناس كتير قوي
يا مامي بتاخد مصروف كبير في المدرسة. طب يا حبيبي، طب ما هو في كمان أطفال وزمايلك في الفصل بياخدوا بياخدوش نفس الفلوس دي، بياخدوا أقل منك. طب يا ماما، أنا باخد ليه سندوتش أو سندوتشين أو 3؟ طب ما في ناس تانية بتاخد 5 سندوتشات 6 سندوتشات. طب انت ليه ما بتعمليليش بانيه مثلا، او تعملي لي شاورما؟ ليه بتعملي لي جبنه ولانشون؟ طب ما في كمان يا حبيبي ناس اقل منك ما بياخدوش اصلا سندوتشات معاهم في المدرسه. فنبدا ان احنا نعلم الولاد ايه؟ الرضا. 18. نبدأ ان احنا لما نبدأ نعرف الولاد او نعمل مسرحيات او تمثيل، ان احنا نعبر لهم عن وشوشنا، مشاعر او تعبيرات الوش، امتى نكون زعلانين، امتى نكون فرحانين، امتى نكون غضبانين. لان في كمان اطفال يا جماعة ما بتعرفش تميز، ان مثلا لو ماما اتعصبت او اتنرفزت ما بتعرفش تعبير وشها، هل هي متعصبة او مش متعصبة، هل هي زعلانة او مش زعلانة. ان برضو في امهات كتير قوي وقت ما الولاد يتكلموا باسلوب مش كويس او بطريقه مش كويسه، او بيقعدوا ان هم يقولوا الفاظ مش كويسه، ساعات بتقعد تضحك. فتبدا الام هنا لما تكون متعصبه بقى ومتنرفزه وعليها ضغط، والولد قال اي لفظ حتى لو بسيط، تبدا ان هي تزعق، تبدا ان هي تخانق. فالطفل بيعمل ايه؟ دماغه تعمل كده ايرور، ايه ده؟ انت يا ماما، ما انت كنت بتضحكي امبارح على اللي انا قلته، طب النهارده بتقولي ايه؟ بتعملي ايه؟ فامتى نعرف وجوهنا على لاولادنا؟ امتى نعرف امتى نبقى مبسوطين وامتى مش مبسوطين، امتى نكون زعلانين وامتى ما نكونش زعلانين، والكلام ده كله. النقطة 19 20، لعبة المطبخ بقى. ممكن نعمل بقى انا هقف، انت اللي هتيجي تاكل، وانا الجرسون، وانا الطباخ، وانا مش عارفه ايه. تبداي برضو تعلمي طفلك هنا ان يكون في حياه اجتماعيه، وان كل واحد فينا مكمل التاني. الطباخ هو اللي بيطبخ، عمه هو اللي بياكل، او الشخص اللي بيدخل ياكل، فمين اللي بيخدم عليه؟ الجرسون. مين؟ فتبدأ ان كل واحد تعرفيه ان كل واحد ليه عمل وشغلانة وليه طريق، يعني مهنة بيشتغلها وبيكمل بيها التاني. المهندس بيفيد الناس عشان هو اللي بيبني لهم، الدكتور هو اللي بيكشف على الناس، والمحامي بيحافظ على حقوق الناس، الضابط بيحافظ على الأمن والأمان بتاع الناس اللي احنا عايشين معاهم، المدرس هو اللي بيساعدك، انت بتساعد اللي أصغر منك لما تبقى مثلا ضابط أو مهندس أو دكتور. فتبدأي ان انت تعلميه كمان ان في حاجة اسمها تعاون، احنا عايشين في المجتمع كله بيكمل بعضه. النقطة اللي بعد كده أو الطريقة اللي بعد كده، هيحصل ايه لو اقترحنا أسئلة؟ مين فيكم هيجاوب أكتر؟ فكل واحد فيهم هيبدأ ان هو ايه، يعني يفكر أكتر، ويبقى فيه تحدي وفيه تشجيع في ان هم يتكلموا. سوق الخضار والفاكهة، ممكن لازم تاخدي ولادك معاهم، الأم تعمل كأنها بياعة مثلا في سوق والأطفال بيشتروا منها. امتى؟ ايه ده؟ عشان يعرفوا مثلا لو انت عندك اي خضار او فاكهة موجودة في البيت، حطيها قدامك، وكل واحد وهاتي ورق واعمليه فلوس، وابدأ قولي لهم ايه، كل واحد فيكم هياخد مثلا 100 جنيه، كل واحد فيكم يجي يشتري مني حاجة. مش هتقولي مثلا لو ولادك واقفين، هتقولي الواحد في الفاكهة مثلا ب30، وده هتقولي الفاكهة ب50، هيعرفوا ان الاسعار مختلفة، ان التفاح مثلا اغلى من الموز، او الموز اغلى من الكاكا ارخص مش عارفة من الفراولة اغلى مش عارفة من ايه، اسمه دوت الخيار ارخص من الجزر اغلى من الليمون. فتبدأي ان انت كمان تعرفيهم انك لما تنزلي تشتري الحاجة دي، انت ساعات بيكون معاكي فلوس بس مش قادرة تشتري الحاجة دي، فيبدأوا هما كمان معاهم الفلوس في ايديهم اهي، بس مش قادرين، الحاجة الموجودة اغلى من الفلوس اللي معاهم. لما يجوا يطلبوا منك حاجة وانت مش قادرة تجيبيها، تقول لهم: ما انتوا لما كنا بنلعب اللعبة انتوا كان معاكم فلوس، بس الحاجة اغلى،
انا معايا فلوس، بس الحاجة اللي احنا هنجيبها يا دوبك النهاردة على قد الخضار او الفاكهة اللي احنا هنشتريها للبيت. ايه رأيكم نأجل الحاجات اللي انتوا عايزينها لما يكون معايا فلوس زيادة؟ هنا هيحسوا بيكي انك لما كنا بنلعب وعايزين نشتري الحاجة دي، بس الفلوس اللي معانا ما كفتش، دلوقتي هم يقدروا يستنوا على الحاجة لما يكون معاكي فلوس عشان تقدري تشتري. فانت دلوقتي وصلت لهم للجزئية دي، لان في اطفال كتير هي الحاجة اللي انا عايزاها هي اللي هتيجي، والحاجة اللي انا عايزة عاوزاها او اجيبها النهاردة هي دي اللي هتيجي النهاردة. معاكي فلوس مش معاكي فلوس، انا عايزة اجيب دي. انتوا فاهميني؟ اكيد فاهميني. تعالوا بقى للنقطة 23. نعمل كيك أو كب كيك ونحط أطباق كريمة وفاكهة وبسكوت، وكل واحد يزوق حاجة هو بيحبها، ولازم عشان نبدأ ان احنا نخلي ذوقنا أو طريقتنا حلوة. وده برضو بيضيع الوقت الفراغ بتاع الولاد. الحلويات او الاكل اللي احنا بنعمله نبدأ ان احنا نظبط الوقت معين، ونبدأ نطلع الحاجة اللي احنا حطيناها في الميكرويف. دي اللي هي النقطة 24. نبدأ نعلم الطفل ان كل حاجة بتتحط ليها وقت وتنتهي. قدامه مثلا 25 دقيقة ويطلع من الفرن. بعد 25 دقيقة هنجري على الفرن ونروح نشوف الأكل اتظبط ولا لأ، 30 دقيقة الأكل اتظبط ولا لأ، وهكذا من الكلام ده كله. كمل الحدوتة بقى. لما تيجي تبدأي انك تقولي للطفل اي قصة او اي ستوري، خليه يكملها هو. يعني مثلا الارنب، كانوا الارانب قاعدين في بيوتهم والدنيا حلوة معاهم، بياكلوا وبيشربوا وبيلعبوا، وجي عليهم ملك الغابة علشان خاطر ياخد منهم مية، لان هم عندهم اكل ومية، وعند الاسد الاكل بتاعه خلص. فبدأ اني ارنب قوي وشجاع قال للملك بتاعه استنى انا هروح لهم وهتكلم معاه. يا ترى الارنب قال لهم ايه او عمل ايه مع الاسود؟ هل فعلا قدر ان هم يجيب حقهم او يمشيهم، ولا لا؟ هم يبدأوا ان هم يكملوا القصة دي. اجتماع عائلي لازم مرة في الاسبوع تجتمعوا وكل واحد يقول ايه اللي كان مضايقه، ايه اللي كان واقف معاه في الاسبوع ده كله، ايه الحاجات الكويسة اللي عملها، الدرجات اللي جابها في المدرسة. يقعدوا تتكلموا مع الولاد. ده مهم جدا انك تعلموا الطفل كمان النظام وان في حياة اجتماعية، بنقعد نتكلم ونشوف ايه المشاكل بتاعت بعضينا والكلام ده كله. 27 او الطريقة 27، اعكاس الادوار. يعني البنت تكون بدل ماما والولد يكون بابا، وتبداوا ان انتوا تشيلوهم المسؤوليه. يعني ما فيهاش حاجه خالص لو الام ادت مصروف البيت للولد او للبنت وقالت له انت اللي هتنزل النهارده تشتري الخضار وتشتري الفاكهه وتشتري الحاجات بتاعه البيت، وهتبقى انت اللي بتشرف على ترويق البيت. مش انا كل يوم بقول لك ايه رايك لو انت روقت مكانك في الاوضه؟ ايه رايك بقى انت لو قلت لي ماما روقي وقف هنا قول لي ايه الحاجات الغلط اللي بعملها؟ الحاجات اللي انت بتعملوها لولادكم او بتعلموها لولادكم خليه بدلوا الادوار. يعني خليهم هم اللي يقولوا لكم اعملوا كذا او ما تعملوش كذا، هم اللي ينزلوا السوق وينزلوا السوبر ماركت وينزلوا الحاجات ويجيبوا. دي هتبقى بالنسبة لهم احسن بكتير، وهتخليهم ان هم يشيلوا المسؤولية. تعالوا بينا نشوف الطريقة 28. مكالمة. تخليه يكلم حد من قرايبه ويسأل عليه. ازيك يا عمته، عاملة ايه، اخبارك ايه، ازيك يا تيتا، ازيك يا خاله، ازيك يا خالته. يبدأ الولد هو اللي يتكلم علشان تعلميه برضو ان في حاجة اسمها صلة رحم، وان المفروض هو اللي يتصل ويطمن على الاكبر منه. فيبدأ ان هو هنا يعرف انه في حاجة اسمها اقارب لازم نسأل عليهم، وان في حاجة اسمها صلة الارحام ولازم ان احنا نسأل عليهم. يعني قولوا لي النقطة 29. الأم لما تقعد مع الولد قول له ايه هي الحاجات المميزات اللي انت بتشوفها انا بعملها معاكم، ايه الحاجات اللي انت مش بتحبها فيا او الحاجات اللي مش بتحبها في بابا.
علشان تبدأي ان انتي لما تشوفي ابنك تديله الفرصة ان هو يقولك ايه السلبيات اللي مش بيحبها وتظبطيها. تبدأ ان انت تعلمي الطفل انه ما يخافش منك لو عمل اي غلط، يجي يحكيلك ويجي يقولك انه تبقوا صحاب. عصبية، لا هنحاول ان احنا نقلل العصبية شوية. الطفل لما بيلاقي الام عصبية عليه وبتضربه او الكلام ده كله، الولد بيخاف وان هو ما بيحبش يحكي لك حاجة، وهتلاقيه بيبعد عنك سنة بسنة لحد ما هتلاقيه برضو بيعمل اخطاء كتير وما بيقولكيش عشان برضو خايف منك. وكمان الاب نفس الكلام. النقطة النقطة اللي بعد كده، وهي اخر نقطة او اخر طريقة، تبدأي انك مثلا لما هقولها لكم بطريقة اسهل. قبل ما تضربي ابنك وقبل ما تحاولي انك تعتدي عليه بأي نوع ضرب، عرفيه ان هو غلطان. تمام؟ ليه بقى؟ لان الولد لو كبر او البنت كبرت على ان انت بتضربيها، هتسمح لاي حد بره انك بتضربيها. والنقطة دي ملهاش دعوة بالحاجات اللي هتمنع الطفل من ان هو يتفرج على التلفزيون او ما يتفرجش على التلفزيون، بس حبيت اقولها لكم، اخليها لكم في الحاجة الاخيرة، علشان في اطفال كتير قوي الامهات بتيجي تقولي اصل بيضربوهم في المدرسة، اصل بيسيب صحابه ياخدوا حاجته او يأذوه بضرب او بتنمر. طب ليه؟ اطفال كتير جدا اجمعت على ان هما اساسا ماما بتضربني كتير وبابا بيضربني كتير، وساعات الام يجي الولد يقول لها انت بتضربيني، تقول اصل انا بهزر معاك. فطبيعي انه لما يطلع بره وحد ضربه هيقول خلاص ده بيهزر معايا، ما خلاص ده ايه، بي بي يعني عادي ده صاحبي والكلام ده كله. فالنقطة دي بقى الحاجة الأخيرة بقى، لما تيجي تلعبي مع طفلك، أو النقطة أو الطريقة الأخيرة، لما تيجي تلعبي مع طفلك ما ينفعش إنك الولد يضرب وانت ترديله الضربة، أو البنت تضرب وانت تردلها الضربة. لا، تعلميها إنك لو ضربتيني أنا ماما ما ينفعش، وما ينفعش إنك تضربي علشان خاطر ما ينفعش إنها تتعامل مع أي حد بالضرب، إنك هتعوديها أي حد يضرب وتضربيه، تضربه ويضربه. تفهمني ليه؟ ما نحطش لولادنا ان نعرفهم ان في حاجه اسمها كرامه، ما نسمحش لاي حد انه يضربنا، ان جسمنا ده ما ينفعش اي حد يضربه. حتى لو انا مش هضربك ومش هعمل لك اي حاجه، غير ان انت لو غلطتي هبدا ان انا اعاقب. ويا رب يكون ال30 خطوه سهلين جدا وبسيطه، يعني حاجات بسيطه قوي. قعدت احاول اظبط لكم في 30 حاجة معينة او سهلة وبسيطة تبدأوا تشتغلوا بيهم مع ولادكم في البيت، تقدروا ان انتوا تمنعوهم عن التلفزيون وعن الكمبيوتر او اي شاشة من الشاشات، لان بجد في مشاكل كتير جدا الولاد بيوصلوا لها واحنا ما بنقدرش ان انتوا تسيطروا عليها كأمهات، فبتبدأوا تضطروا حياتكم بتبقى مع الولاد فيها شد وجذب كتير. يا رب يكون 30 طريقة او 30 خطوة سهلين تقدروا ان انتوا تنفذوا منهم على الاقل 10 او 20 طريقة على الاقل منهم. ويا رب ييسر كل اموركم، يا رب يكون ال30 طريقة سهلين ويكون عجبكم. اتمنى بجد ان الفيديو يعجبكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.